حمزة خويا مسكين. كي راك مدورهم بيك، كي راك مدورهم بيك وقاعد في وسطهم اخويا، تموت على جماعة الخانات. راك كيما ذكرت. وحمزة خويا. المهم السلام عليكم. السلام عليكم وعليكم السلام. السلام ورحمة الله، كي راكم ملاح خواتاتي، لاباس؟ الحمد لله لاباس. خبروني غير ساره يحكي لكم، يقرب فيكم الامان. حمزة خويا، صلي على النبي، صلي على النبي. صلى الله عليه وسلم. انا راني صدت المراة وراني رايح الكازا. على حسب ما راك راتب هنايا، راك عندها الارض. قالت لي عندي شوية قطارات، عندي قهوة وعندي شوية. معليش، المغاربة خاوتنا وحنا خايمتين، المغاربة خاوتنا والله، لا خاوتنا والله العظيم. حنايا الا شفنا داكينا مع المغاربة عرف بلي غير راهي بيناتنا، كيما الخاوه في الدار منين يغيرون بعضهم بعض. هذه هي حمزة خويا. ودوكا قلت لها بصح انا كيف نجي، انا نجي ليك ولا انت تجي ليا باه نديروا العرس؟ بس اسمح لي، وين هي منهم؟ ارجع انا نعرف تربيه، وين هي منهم؟ سونيا. سونيا ولا هذه؟ سونيا سونيا. دوا ولا شكون؟ سونيا سونيا. اي طاح لي فنجر، طاح لي فنجر. معليش، انا بروحي القراءة عجبتني قوي قوي قوي، حيت هدرت معايا هي الاولى. يا عمي ولا بغا ما عندهاش الارض، يا ودي ما عندها ما الارض. انا والدي يوم ما خلونيش الارض، بغيت نطمع في مراة مغربية تخلي تجيب لي الارض. نعم اخويا. مرحبا بها، ديروا جولة ديروا جولة سينا رواحنا. كبسوا كبسونا خاوتي، الله يحفظكم، الله يستركم، الله يستركم من القوم الظالمين. يا حمزة خويا. صح سونيا سيدي، راك متفاهم انت وياها، وهذه كيسموها الاخرى هذه لا الفوق. دعاء، دعاء اسمي، سهل. دعاء دعاء، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، خير الاسامي. درقت دعاء والله العظيم، دعينا معك دعينا معك. يا ربي دعي معاها يا رب. طيب انا متفاهمين دعاء، انا نديك انت وانا يسمونا حمزة، حمزة حنايا منا. انا عندي. شنو عندك؟ قلت لك عندي. عندي خاطر. يا دين ما انا نحضر، خليتي غادي تزيدك العيبك تروح هنا معايا. يا حي، زعما لا ما شرطتش عليك وقلت لك ما عندكش الارض وما عليكش. لا ولكن انا زعما قلت لك عندي زعما. اجي عندك دروك، كيف نديرو دروك؟ نديرو مورانتي. انا فان عندي، انا غير كيشتك بان بطل على تاعي، بطل انت فان على تاعك. والله من نهار شفتك وانا اي قول لها من نهار شفتك وانا عوجت على المراة. حمزة. انا سونيا راني متفاهم انا وياها في كلش، بقات حاجة واحدة ماناش متفاهمين. قلت لها انا قلت لها انا لازم تكتبي لي باه نسني في عقد الزواج، كتبي لي من نسني من. يديروا كلش داخل في الامير يا خو، غير اللي يعقد يكتب بالورث. ايه انا شوفي هذه هي اللي ما تفاهمناش فيها، قلت لها كتبي لي ونعقد. ما عندهاش سونيا، سونيا ما عندهاش صاحبها، مش مريوله كيما تاعي. لا لا مش مريوله. انا تاعي خلاطه، انا بخاف قالت لي عندي، باينة بلي راه عندها بزيادة. mais انا عندي شي وحده مريوله حمزة. دعاء دعاء دعاء، انا دعاء شوية نسيت معك النية، سمحت في مرتي على جالك. لا لا راني نتبع فيك. انت كيف سمحتي في مرتك راك سمحتي في شي وحده اخرى، مشى الضوء. والله لا على قبلك سمحت فيها، على قبلك والله لا سمحت فيها على قبلك. ديري فيا فاني، كوني معايا فحله وتسامحني كيف في صاحبك على قبلك. لا ما نقدرش، لا والو ما نقدرش. هذا من اليوم وتمسكي راه على ما تقدرش دعاء، علاه؟ لا ما نقدرش والو، ما نقدرش. تبغيه؟ بزاف شفتي. ما اختي كتبتيني كتبتيني لاباس. انا ذاك ندعي له بالحمام، يبان ندعي له هذا المخلوق. انا ما فهمتش هذه هذا المخلوق اللي راه راقد في خيمتهم، ودعاء دعاء هنايا متحير عليه، هذا عنده الزهر ولا كاتبين له ولا شنو ذا. انا حاضر حمزة راه ما درت والو. حمزة حمزة معليش دعاء معليش. حمزة هذا حب رباني ولا شتايز؟ شوف شوف الله من قوة الكذب كان كيكذب عليك طفالك الضو. طفالي الضو والله ما داكشي الكذوب. والله ما عرفت عبد الله من ربي الله يسامح ولا من عنده عائلة ذيك الدار. حمزة خويا ال réseau راه عندك ثقيل شوية على بالك. الصوت كيتقطع. حبايبي كبسة كبسة. هادي انا قاعد ادعاء. كيف ها؟ ادعاء. oui. وفين هو هذا الحبيب ديالك هذا اللي غايب وصوالحو حاضرين هذا كيفاش؟ لا ما غايبش، كاين معايا. واو وعارف شي يا الحب العشق جنون الشيخ، انا نأمن بالعشق، الحب يدير يا محمد. شوفي حمزة، حمزة خوتي، حمزة خويا كي البوبون وما قبلتيش بها الدعاء. حمزة كي البوبون هو جاب لي ربي قديم، هو قديم عليا وما صابش مكتوبة وانا جديد كيف نصيبو. انا غير سونيا مانيش عارف كيف راه هادي يا ربي، شافت هذه الفقوره اللي دايرها. كيف كبير هذه حبايبي سونيا والله ما يطيح عليها قبل ما يريقلوها وتولي تصوني في غير وان، يريقلوها من هنا. عندك اختك سونيا؟ لا ما يريقلوهاش، انا ولاد مانيش عارف، ولاد بيت القطاطي مانيش عارف ما يروحوش وما منشروش ومانيش عارف. حمزة خلي لي هذه سونيا، اسمح لي بها انت قافز وتجيب وحده لروحك. يا ودي كيف انا سيدي مو انا شا قلت له؟ كاينه اختك مزوجه سونيا؟ اختك مزوجه؟ عندي لا، عندي اختي اخرى لا ما مزوجاش. ايوا عندها اختي. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. ها شوف بنات الفاميليا كي كاع ما يديروش، بنات الفاميليا كانوا يقارعوني. خلينا ما شحال في عمرها اختها؟ شحال في عمرها اختها؟ لا ما كايناش. واش سونيا ما واش بعتيها الملح ولا قلت لي كاين؟ خويا OK ما عنديش اختي. لا ما عندهاش اختها. نشوفو عاوتاني. ماني انا نهبط، انا نروح حمزة اسمح لي نروح ندبر على روحي غاد في جهة اخرى. حمزة ونا نعطيك زوزو، نعطيك زوزو. ها؟ نعطيك زوزو، نعطيك زوزو. شكون اللي زوزو فهم؟ الشيخه زوزو؟ لا زوزو شابه حمزة الله يبارك، دوك يجوا يقولوا لك زوزو كيف دايرة. زوزو شابه. مين هذه زوزو؟ من المغرب فان؟ الله يوريك. لا من لبنان قبل شوية. كبيسه هذيك. الهيه من لبنان. الهيه. لبنان. من لبنان. عندها jardin، عندها jardin وتنوض تهدرف على 12، قالت لي فيا طبيعة. يا وانا ال jardin الشاديه نعيش في ال jardin، شادي الارض، شادي الارض وانا ندير ال jardin، شادي القواط انايا. يا حمزة يا ودي انا خلاص، انا راسي قبضني. الشقيقة عندك الشقيقة ماكش صحيح، راك ممكون. جاب لي راك ممكون، راك ممكون والزواج ما يصلح لكش. الزواج ما يصلح ليش؟ والله ما يصلح لك، راك ممكون وتغبن بنت الناس معك. خليني تشوف انا نسلك الفراجه وانت راك تجري على راسك بالعقل. واش بصح سيد مزوج؟ انت مزوج وكتدور على الثانية. حمزة انت متزوج؟ قالوا لها متزوج. والله ماني متزوج يا ودي، كذبوا ما ديريش عليهم. والله ماني متزوج. انا جيت لفرنسا، جيت نداوي وانا كيف نرجع للخيمه. سمعتيني؟ صافي طلع عليه زوزو سيد مو، يقدر تعجبو حمزة، تقدر تعجبو زوزو. يا ودي جاب لي ربي ما يدير معاها والو. حمزة تقبلها حمزة، عندها jardin وتنوض تهدرف على 12. هبني انا 12 كل ما قاعد كاع ما يقبلنيش التريف تاعها. يا حوج والله العظيم 12 كاع ما يغبني يعني. ما يغبني تاع الصباح في نسكر انا، كي تديني عيني تاع الربعه وكاع ما نبغيش اللي ينوضني. 12 هذه مليحة اللي دايرة معايا. راهم يجيو هذوك الناس على البكري. والله سونيا تسمى انا وياك خلاص الله يربح. صافي الله يربح. خلاص ما تقولوش دائما الله يربح، ما تقولوش الله يربح. شوري راسكم سونيا، شوري راسك، ما تقوليش الله يربحك كلمة راس مالك. شوري راسك بالعقل، شوري راسك وشقسيه وشرطي عليه، يبخاف الله يربحك ياك عجبه حاجة سهلة. نشرط عليك. لا. انا على جالها طلقت زوزو، على جالها درت المشاكل. تورود طلق زيزو راك بغيت تحصلها بيا، وقال لك كي طلقها ما توري لها طريق. الورد الورد يا جماعة. 3-3 عندي و3 عند سونيا واخا. راك ما درنا والو، درك ما درنا والو، يسمى انا نروح درك من الجولة نروح. 5 ورود. انا نقعد انا نعاند في دعاء، انا فاريتها معاه، هم فارينها وهضروا الحشيه وكملوا وجات تلعب هنا عندي. ورده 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 ورده. إيلان thank you. يا انا يقلعوا بيا ذيك نروح. thank you إيلان. دروك نروح للدار البرانيه دروك. كبسونا شوية خاوتي، الله يحفظكم الله يعزكم، كبسونا الحياة شوية. هالك كبسة شوية. كبسونا الله يحفظكم الله ينوركم. هي يلا يا شباب، يلا يا شباب، يلا يا شباب، شيل الشاشة، شيل الحية. ميرسي خليل الزين تاع خويا خالد. راه تفتح ال double، يلا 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 يا ودي، راه فتحوا لنا كاع الخيطان، فتحوا لنا كاع الخيطان، فتحوا الحية. يلا تحية الجزائر. هذه شكون؟ نورهان دائما تحية الجزائر، شكرا. يونس كيفو، يلا يا شباب، يلا يا شباب، كبسوا بارطاجوا خاوتي. نورهان ميرسي. شيكو بابيو 23 ليلي ناصر نتبسم يدو زبير دائما ناصر على الشاشة. بعثوا حاجة كبيرة خوتي، بعثوا حاجة كبيرة. محمد ميرسي. نخلعوهم، خلعوني خوتي، بزاف الورد، بزاف الورد. انا راه عند زوزو وعندها الجردة، الورد كاين عندي عند زوزو. بعثوا حاجة اللي ما كاش عند زوزو، بعثوا الحوت ما كاش عندها. بعثوا الحوت. اي ونحكم عليهم، اي بالاحكام، رانا بالاحكام، راهي الناس راهي. كبسوا كتسمعوا. سونيا سونيا. نعم. رانا نلعبوا بالاحكام ولا غير انا على الله وخلاص؟ بالاحكام، نلعبوا بالاحكام، بالدعم، بالدعم ماشي بالتكبيس، بالدعم. والداعم انا ونسيبوني نصنعوا بالغرطه ونزرع فيها نروح في الليالي. كاش داعم، كاش فلوس، كاش تاع الدنيا كاع ريطوف. إيلان merci merci إيلان، ماشي مشكل. نزل لك. يلا شتا قلتو بها؟ هرجة شتا قلتو بها؟ جيب 2000 2000 بلا. انا جبت 2000، جبت 2700. استنى. لا انا المهم جبت 2000، المهم جبت 2000 بالشهادات ولا بالدعم ولا بالتكبيس ولا بدعوة الخير. 2000 بالدعم، 2000 بالدعم. تجيب 2000 بالدعم، 2000 بالدعم. والدعم انا ونكتبوا لك نص الليالي. واش غندير لك؟ انا ما عنديش score. الداعمين كلهم يصبحوا خدامه، باقي غير مكبسين يصبحوا راقدين. دير عليه search. لا ما كاش داعي من ذوك المقاولين كاع راهم راقدين، ينوضوا على 3، باقي لهم نص ساعة وينوضوا. كاين غير مكبسين الله غالب، dommage. كاين غير المكبسين هذو ما يكبسوا لي انا كاع ينوضوا غدوه على الزوج. حمزة خويا، حمزة قول المكبسين، قول المكبسين ديالك كيجيو يكبسوا لي، عندي واحد الجولة رسمية. اللي عندي كبسوا كبسوا. الا شافوك نفذتي الحكم، الا شافوك نفذتي الحكم يجوا عندك. score ما كاينش score باش تحكم، ما كاينش score. ما هو ال score؟ خويا عندي ماشي الدوار اللي راه يخمم. نعاودوا بالدعم، يلا خالتي، خالتي اللي عنده حاجة، خالتي نعاودوا لهم بالدعم، اللي عنده حاجة يبعثها. يلا نعاودوا لهم بالدعم، يلا يلا هيا. انا بغيت نشوف احكام وعادي، عطيني احكام كنشوف شنو كدير احكام مثلا. خاصو يجيب score باش يحكم. حتى كي نغلب نحكم عليك، نخبرك بالاحكام دروك. شكون قال لك؟ انا بدلت وانا كنت نلعب مع حمزة. سونيا انت اللي كتلعب مع حمزة. لا عاودوا، لا عاودوا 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 عاودوا، لا لا عاودوا، لعب مع حمزة. لا هو الحكم. ولا كتلعب مع حمزة. لا لا حمزة اني اللي لعب معاك، اني اللي لعب معاك. هذيك عندها صاحبها على جات عندي، اني اللي لعب معاك. حمزة يا بعث لي حمزة. راني معاك، راني مع حمزة d'accord. يا ودي ساميتني هنا البوكي مشادي صح. حمزة انا وبكشتني معاك، عاقنتني معاك، درت لي في الاعمال كحلي، انا ما شفتش كاع ذاك الخط الاحمر. وليت نقول لك ابعث لي. يلا خاوتي، يلا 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 خاوتي، يلا خاوتي. اللي عنده كاع حاجة حلوا كاع الخيطان وحطوا ودبروا لسانكم، كاع كالين كاع شاربين كاع رايحين ليها، واحد ما يبقى. خاوتي فتحوا لنا ال double، فتحوا لنا ال double، اللي عنده حاجة يبعثها. حلوا الخيطان. شكرا للداعمين، شكرا لكم الداعمين، شكرا لكم، الف شكر للداعمين. سونيا واش ديروا؟ شنو قلتي؟ سونيا وجدي روحك، انا عشاق من يلا فتحونا وجدي ال double، روحك. يلا يا شباب خاوتي فتحونا ال double خلينا نحكموا عليهم. ماشي حسن، ورود ورود ورود. ماشي السيكرو، كبسوا ماشي محمد الاسلام، double ما يمشيش double. علي، شكراً. double. ديجوز، ديجي علي، شكرا ديجي علي، محمد موحد زيرودو، حسن كاع دايما. الرجال عندنا كاع دبروا رسالكم. خاوتي فتحوا لنا ال double، فتحوا لنا ال double، فتحوا لنا ال double. فتحوا السلطانه الرجال الزينين، حكيم حكيم الشريف حمود. انا الفرنسي ما نعرفهاش، نقول غير تاع العربية. ضربوا في ال double خاوتي، خاوتي اللي عنده حاجة يضربها في ال double. les hommes الحبايب اللي عنده حاجة يضربها في ال double. احلامك يا نموت عليكم. خلونا من الاحكام، اهدر مع تواكي حمزة، خلونا اهدر مع تواكي كبسوه. بعد ايه راهم يكبسوا انا تاوعي تاع الدوار. اللي عندك. يلا يلا خاوتي ال double، ضربوا حاجة في ال double. يلا خاوتي ضربوا حاجة في ال double. 1600 واحد ما كاش اللي عنده cadeau. يلا خاوتي ضربوا حاجة في ال double، ضربوا حاجة في ال double. ميرسي صفيان، ضربوا حاجة في ال double خاوتي. انتم عندكم كل شوية واحد كيموش. oui نموت عليك والزينة الغالية، شكرا ليك. اي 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 ما عيدة، اوه ما عيدة، نموت عليك. طيب ما عيدة هنا، شكرا لما عيدة. ضيفوا لي كاع ما عيدة، وضيفوا لي اصلا بيل مسكينه كل يوم تدعمني، فاهم؟ ما عيدة واصلا بيل، ضيفوهم لي ضيفوهم لي ضيفوهم لي، نموت عليكم. لحقوا لي للديمي، لحقوا لي للديمي، باقي 2 minutes خاوتي، لحقوها لا بغاتك بيس، لحقوني للديمي خاوتي. يلا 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 يلا. شكرا لك حسن، شكرا لك زين قازي، راهي حاضره ام عيده وراهي حاضره يا ودي، والله يا كرم حاضريننا، كرم حاضرين نعييهم اليوم. اصلا بال راهي هنا، اصلا بال واللي ما يحكمكم الهبال. سمير شكرا لك سمير، مرحبا يا سمير، راه في الوجدي، شكرا. جمال الحياة كيف دايرة. شكرا لك. لحقوني الديميل باقي دقيقة ونص، لحقوني الديميل باقي دقيقة ونص، خلوني نحكم عليهم. لحقيني الديميل خاوتي واعطوني احكامكم. سمير اعطوني احكامكم خاوتي، لحقوني بالديميل خاوتي، لحقوني بالديميل. يلا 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 يلا، زيروا شوية زيروا شوية زيروا. قادر تلف، انا نقول لك زيروا وانت تقول لي الدار البرانيه. نمشي للدار البرانيه ثم نزمر معاك السياق الصعيب. يلا خاوتي يلا يلا خاوتي يلا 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 يلا. هاي يا رجال الزين، مالكم مالكم، هذا دبروا لسانكم، دبروا لسانكم. يلا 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 مالكم. هيا انا تبديت. لا مش معايا، انا مع حمزة من السوق ربع حمرين فوق عندنا. مالك هما راه متحت بالزرقي، والله ما هي معايا ولا اللي معايا. كادو تاعهم مزرقين تحت الزرقين وحنا الحمرين الفوق. مالك والله ما هي معايا. مالك ما تعرفش. يا حمزة معليش normal، بالتكبيس نديروا الشيء. ميليسا شكرا ليك ميليسا، راني نشوف الدعم retard. شكرا ليك ميليسا الزينة الغالية. ميليسا شكرا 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 شكرا. ماشي 10,000 بصح معليش. 10,000 10,000 10,000. اوه 10,000 في اخر لحظة. اسلافان تتدخل في اخر لحظة. اسلافان نموت عليك العزيزة خاوتي، ضيفوا لي كاع اسلافان، نموت عليكم، ضيفوا لي اسلافان دايرة ال drapeau تاع l'Algérie، ضيفوا لي بنت بلادي الزينة الغالية. اي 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 استنى استنى، ما نديروش الجولة الزوجة، استنى استنى، راهم كانوا يكبسونا عيا وعندي ماشي كيما تاوعك الدجاجة ما تاكسبتي والو. ارجع وانا غنكون كاملة. انا نحكم على الدعاء. سمير ميرسي سمير الزين، انا نحكم على دعاء، انت على من تحكم؟ على سونيا. سونيا الحكم الاول دعاء. حمزة يلا تعيطي لصاحبك، تعيطي لصاحبك في التليفون وديري haut-parleur وتقولي له كملت معك. حمزة قول لي، قولي له راهم خطبوني. استنى نعمل له mute. يلا قول حكم ثاني. شكون اللي تعمل له mute؟ ما فهمتش انايا. خليه يحكم حمزة. باش يهضروا باش يقول الاحكام ديالو. لا لا، دير ليه mute وقول لي احكامك. او ديما نبغي نسمع حمزة خويا كي يولي يحكم. صح عاشي. الحكم الاول تعيط لحبيب قلبها هذا. الحكم الثاني. وتعيطي له وتقولي له باللي رانا مكملين وربي ما كتبش والباقي الله في مخه. هذا كلام قلق. هذا الثاني. حبايبي، تكبيساتكم، كبسوا كبسوا كبسوا، تكبيس تكبيس على قليله كبسوا. الحكم الثاني، اختي ما تعيطوليش، واحد راه يعيط لي راني الله بس. ال dentifrice في وجهك كامل، بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. dentifrice. اه بلاش. انت الوحيد. ما يعيطوا لي، شكون اللي راه يعيط لي؟ لو غير نكمل ال live نبلوكيه. واحد راه يعيط، يكمل ال live نبلوكيه، ندير له كما خاوتي. ما كنديرش في وجهي، عندي حساسيه. هيا حمزه، سرح سرح، تشوف سرح. ما كنسمعش. مشينا فيها. اكيد هدر هدر، صوت معطل. لا لا، كنسمعك. هدر دابا. راك تسمعي؟ صافي، دابا مزيان، قول لي. سمعتي جوج احكام اللي قلتهم لك الاولى؟ سمعتيهم؟ dentifrice سمعتيه؟ قلت لك انا هذاك، قلت لك هذاك ديال dentifrice ما كنحطش في وجهي، عندي حساسيه. سير قولي الحكم الثالث. شوف، نزيدك درك جوج، نزيدك الزوج والثالث. كيف نزيدك الثالث؟ عندك الحساسيه، نزيدك حكم، نزيدك جوج احكام. عندك الحساسيه، نبدل لك جوج احكام. تلعبي عليا؟ bon، الزوج قلت لي عندي الحساسيه، لو نعاود لك الحكم الزوج. الحكم الزوج. تكبيس. عندك الخل. الله يسعدكم. مالح. عندك الخل، كاس خل وديري فيه مغرفه كبيرة ملح، كاس خل وديري فيه مغرفه كبيرة ملح. ايوه، يلا ثالث. الحكم الثالث، تخرجي لسانك جولة كاملة حبيبي. حمزة خويا، خلاص. غير. parce que انت عندك لسان لازم تخلي فيها برا كيضربوا لهم. حمزه. خلاص. يلا. حمزة. قولي سكتي. ها. خلاص هيا. لا لا لا، تسكتي؟ لا لا لا، غير نقلع لك الباف، انا ما يهمنيش سكاتك. خليني تشوف نحكم انا. خليها هي تروح تجيب الصوالح، روحي تحكي مع ولا واش من حكم اختاريتي؟ سونيا مولات الخيمه. يلا قول. هيا انت. شوف انا. هيا يلا، ديري الجوله، يلا خرجي مولات لسانك. الخيمه، انا ماذا بك acceptez. تقلعي acceptez الجوله، رانا بدات، acceptez الجوله. انا ماذا بك تقلعي لي le filtre وديري لي الخمار والوشام. انا نبغي الخمار والوشام وتقلعي لي le filtre. خليني بان نشوف لا طحت من الكرمة ما ولا تشوفي مازال لسانها هذيك، ما تشوفي لسانها. قلعي وجهك، filtre filtre. صح. مكياج. ما دايراش، ما دايراش. اويلي، الحكم الثاني. هذيك كيف ويلي، قلعي لي المكياج من وجهك. انا راني باغي نشوف لروحي لا طحت من الكرمة ولا لا. الحكم الثاني. الحكم الزاوج، انا ديري ذيك الباسينه والناموس يدور بيك. لا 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 لا، هذيك مستحيل نديرها، من سابع المستحيلات. غير هذا الحكم. الحكم الثالث، تاكلي ربع مغارف هريسه. ما عنديش هريسه. وغير لي الحكم الثاني، هذا مستحيل اصلا، انت مستحيل ديرو، ما نقدرش نديرو انا هذا هذاك. انت ولا الافتراء. ايه، انت خرجي لسانك. نايم. بلاتي، صبر صبر، راك كتغلط لساني تماك بقى تقتلني. نعاود لك من الاول. اعطيني جوج احكام اخرين، اعطيني هذه جوج المرة أحكام. خرجتي الحكم سوا سوا. الأول. هذه المرة راه هذا يبان. الحكم الثاني. تقلعي المكياج والخمار والوشام، ما قلعي الفيت، راكي دايرة الفيت تاع المكياج. ما دايراش الفلتر. ديري تشوفي داك هاك، ديري داك هاك، يدك على عينك، على عينك، على عينك، على عينك. ها هي، ها ما دايرة والو، ها. انا نقول لك حبسيها، كنت تقولي لي ها هي، راني عارف بلي ها هي. هذه ما حبسي. تسلكش معاها هذه، كنت تزوج بها هذا يحكمك الفقر. صافي. ما عندك وين تروح بها. روحي تشوفي، ديري الخمار والوشام، الخمار والوشام. خمار اها. وديري الوشام هنا باه ما تشوفك تاع الخيمة تقول لك لا تاع الخيمة يلا. ولا. لك الوشام هنا. يعني الجولة الثالث تطبيق لا. احكام. بلا حجاب، ما عنديش حجاب، واقيلا ما عندي. خمار. تلبسي خمار، الخمار ما عندكش. هو ما نقبلش بك، انت راح تهديني يا هو. لا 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 لا، لا. خرجي سالك يا النفعه. هو الخمار وين راه الخمار؟ واخا انا نجيبه لك، ياك يديروا لها بحال هكا. يلا ال double خاوتي، ال double ال double ال double. بلاتي انا جاية. دي هاك. هو انت ما عندكش كاع الخمار في الخيمة، انت ما كاينش تاع بيت. واحد يمكن واش عندي، باقي عندي وقيلا ما عنديش، والله ما عندي الحجاب. تعرف الخمار نيشان، بعد كنت دخلتها الاسلام من الاول، كنا قبل ومن بعد الخمار سهل. خاطيه خاطيه، انا بغيت نسيي ساعة ساعة ما هو ما تدوم لي غير تاع الدوار، ما تدوم لي. انا نصيد واحدة. باقي 2 دقائق فيا. كون قلت لها ترقص لنا على الله غادي يشوفوها تران. والله لا ديري دورة على الله. وين راه الخمار؟ بلاتي اويلي. انت لا ديري الجولة في راسك، انت نزلت ما درتش الخمار. شي ذاك هذيك تشليقه ولا خمار؟ حمزة خويا وقيلا ما طحتش من الكرمة. حمزة خويا صالح نسيت تسبيانه، قادر اللي درت لها جاتني تسبيانه تاع الطفلة تاعك انت الرباني. يا حمزة خويا ما طحتش من الكرمة واقيلا. الشام داك زاد فيها المستوى، تعرف ترقم اخويا، تعرف ترقم سوالفك. يا حمزة خويا وقيلا ما طحتش من الكرمة يا حمزة، وقيلا مازلت راجل. ديريها. دارت خمار تاع الفينيا، دارت خمار تاع الفينيا داك اللي نديرو هنا العنب. ها هي. ايه هاكاك، لم دير روحك مليح، لم دير روحك، حنا نبغوا السترة. هاكاك هاكاك يا بنت عمي هاكاك. حمزة خويا ما تغيسش ما تغيسش، هذه الدنيا مكاتيب. غيروا هذو اللي مستلخوهم، هذو اللي مكرروا لهم التيك توك. يلا يلا غطاني كاع. يلا يلا باقي كاع ما خادني، غطاني. عودي هذاك الحمار درتي فيه الشعر هذا وراه يبان سوا سوا من ذوك الاخرين. ما بالك تقول ام وليد في المغرب، احنا ام وليد في المغرب وشافوها وانت ذاك الشعر كيبان يدرك بديك الفينيه تاع العنب. كبسة كبسة. لا طلعت حمزة عليه يا تلو امكم، انا عيطا خيام راح نتركتهم اليوم حمزة. انا اصحاب الدوار قالوا لي كاع راح نطلقوا. انا كنا غير كما خلا دار امك، يعني ديك الحية اللي دارتها في قرداش. الوشام الوشام واللي عذبك دق دقا، الوشام الوشام واللي عذبك ها حمزة. غدوه وقيله والله ما نصرجي حبه عنب ونصبح راقد وهايا هايا هايا. انا بسيط، انا بدي اروح الى الخيمة خلاص. واخيرا حرام عليك والله. شنو كنت عنصرت لساني. ليش تبقى بايخ ترى تقولي عندي صح؟ حمزة خويا اخويا شوف الحب، شوف الحب هذا صاحبها عنده خرجت لسانها وما قبلش تعيط له وتقول له كملنا. يس ساعدوا ساعدوا ساعدوا. كيفاش السمية ديالو؟ دعاء حبيبك كيفاش السمية ديالو؟ سميتو ماشي عربي، هو ماشي عربي ماشي عربي. عليها عليها راكي شاده فيه، راكي لابطه عليها، راكي لابطه فيه عليها. وانا نقول ايه الصحة خير لكم. والله كنت عندي ما كنتش عندك. حمزة خويا قال لك يا سعد اللي يعشق في وحده بغات هو بغاها، يا هنا خاطره ويولي لاباس. كاينه كاينه. ها أم انا كاع حمزة خويا حيدو ديري حسابك سونيا. نعم سونيا ديري حسابك، انا انتيا ايه شنو اللي هي ايه؟ لا يا انت كانت تكتب لي الارض، كانت تكتب لي الارض ما نعاودش نتزوج عليها، بصح قلت لها الا تبدلتي غير شوية نتزوج عليك. علاه انتم نسا تدوروا بالخاف يدير فيكم الكنف. شحال في عمرها سونيا؟ شحال في عمرها سونيا؟ حمزة شحال في عمرها سونيا؟ 25. الله يبارك مليح، الله يبارك مليح. فايتتك بعام بصح معليش. يا ودي لا لا انا فايتها ونعلبي ساعة بزاف اللي كدير لي في المونه وجهي. يا ياي سخفت انا والله. صافي نفذتي الحكم، انا نفذت الحكم، ما شتينيش بالعبايه والدره. انت راه جاتك العباية راه جاتني خرجت لسانك. وراي العباية ما عنديش العباية ذاك ما زدتي طرطقتيني به. يلا ماشي ديك عباية واقيلا bye bye. عليك عليك. انا نروح ندبر مرة على روحي يا حمزة، هذو راهم complet. ايه complet. ان شاء الله. ماشي حكم. يلا انا درت لكم اضافات. bye bye. شرفت فيك. يعني ضيفكم من ذاك العام. هيا bye، نتلاقاو في ساعة خير. يلا bye حمزة bye. بدا دار البرانيه.